السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في ان اوتر فيديو جديد ان شاء الله باش نكملوا ان شاء الله بحول الله لو كور ديالنا. هذيكم هلا يعني سي ان كا بارتيكولير، لا دوزيام كا بارتيكولير ابري لو روتارداتور. اليوم ان شاء الله نخدموا لو فيرسمون انتيسيبي. سي لو كا كونترير ديال الغوتارداتور، يعني ضد ديال الغوتارداتور كيتعطل. هاد لونتيسيبي كيدير اون افونس ا لافونس، يعني كيسبق. Le cas contraire qui me des rotateurs. Voilà, on va essayer de traiter le cas avec un exercice. La méthode, monsieur Jbali. Donc voilà, on va l'exercice très normal. Passe au journal les écritures nécessaires. Exercice 5. هذه ديال الكيستيون اللي قبل، يعني غير مع التصويره بقات. Une société est créée le 1 4 N avec un capital de 1 million de dirhams. 1000 actions du numéraire. Voilà. 1000 actions du numéraire. Libéré le 25%. Libéré de 25%. يعني كاينه déjà une libération de 25. déjà libéré كما قلنا le 25. donc le reste شحال هو غيبقى؟ هو 75%. هذا لو ريست. نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. لو 2 5 حنا ليكزيرسيس ديالنا غيبدا من لو 2 5 او نقدروا نبداو من الديبار ويبان لنا كيفاش غيمشي هذاك البروسيسوس. لو 2 5 le CA appelle la moitié du capital. غادير لابيل دو موتي دو كابيتال. غنكملوا ليكزيرسيس نعرفوا شنو تابعنا. Les actions, le 10-5, les actionnaires versent les fonds en banque. En plus, en plus, l'akhر كنا كنلقاو sauf هنا en plus, donc كاين زيادة. L'actionnaire C qui possède 200 actions verse par anticipation le reste اللي بقى ليه. Le 1-9-1 capital de reste de capital. Le CA appelle le reste de capital. Le 15-9-1 les actionnaires versent les fonds en banque. Donc voilà, غنبداو l'exercice ديالنا من الديبار كما كنقولوا. غنبداو اولا بالكريتور جورنال ديال لا سوسكريبسيون اولا ديال لابيل ديال لا بروميير كا ولا. فوالا نبدا. عندنا 1 مليون كابيتال. فالور نومينال راه غنحسبوها في الاخر. دونك اش عندنا هنا؟ غنبداو 3462 1119. هنا كيكون 1111 كابيتال سوسيال. هنا شحال تكون عندي؟ 1 مليون. هنا غتكون 1 مليون و 25%. هنا فوا 75%، يعني كابيتال سوسيال. هنا 250000، هنا 75000. ليبراسيون جي غنانيولي لي 3462. 5141 يعني بنك. 3462 actionnaire capital souscrit appelé non versé. دابا جا الفيرسمون دوز 250000. دونك فوالا غير دوز لي زيكريتور هادو ما مطلوبينش في لا كيسيون. هادي زعما بهاكا غيبدا ليكزيرسيس، راه زربت عليهم كما كنقول. دونك حنا ليسونسيال ديال ليكزيرسيس بالنسبه للناس اللي ما فهميش هاد لابارتي، راه كاينين دي فيديو اللي تريتينا فيهم لا سوسكريبسيون راسها. دونك هما لي فيديو اللي قبل. فوالا نكملوا ليكزيرسيس ديال. قلنا دابا غنديروا لابيل دي مواتي دو كابيتال. شحال هو المواتي دو كابيتال؟ ديما كنمشي كناخذ لي زابور اون نيميرير. هذا راه هنا علاش خديت كابيتال سوسيال، حيت كامل ابور اون نيميرير. وكان ناتور غير غنحيد منه لا بار دو ناتور ونخلي غير نيميرير نضربها فوا 50%، حيت قال لك لا مواتي دو كابيتال ايغال 500000. دونك troisième appel et de 500000. كيفاش كندير لابيل؟ كيف ديما 1119 3462 500000. دابا غنكمل ليكزيرسيس ديالي. دونك غنكمل لو 10 les actionnaires versent en fonds. غيفيرسيو. كاين لو فيرسمون ديالاش كنهضروا لي فون اون بون. كيهضروا على هاد لابيل اللي هي ديالاش دو 500000. غادي تفيرسا اون بلوس يعني بلوس لاكسيونير سي qui possède 200 actions verse par anticipation le reste que lui revient. Donc le plus qui concerne l'actionnaire C. En plus l'actionnaire C, mais je les actionnaires. L'actionnaire C qui possède 200 actions.
verse par anticipation le reste. Le reste ديالاش إلا حيدنا 25% الأولى plus 50% ديال دابا يعني شحال هو لو ريست. لو ريست هو 100% موان هادشي كامل اللي هو 75%. غتبقى هو 25%. دونك لو ريست راه هو 25% يعني لو كاتريام كار لو ديرنيير كار هو 25%. دونك هذاك مسيو سي غادي يفيرسي لينا 25% دي زابور دو سي. سي شحال عنده؟ باش نعرف شحال عنده غنشد شحال من اكسيون. عنده 200 اكسيون فوا لا فالور نومينال. لا فالور نومينال شنو كتساوي؟ قلنا هي لو كابيتال سوسيال اللي هو مليون على لو نومبر دي زاكسيون اللي هو 2000 اكسيون. هي 100 درهم ولا 1000 درهم لاكسيون حيت هنا 1 مليون. هنا درت غير لا هي هذيك مشات 4 دونك بقات 100 درهم لاكسيون ماشي 1000 درهم. نعاود نكونفيرمي نتاكد سمحوا لي. غادي ندير 1 مليون مقسومه على 1000 هي 1000 هي 1000 دونك هي 1000 درهم لاكسيون. دونك لا فالور نومينال اي 2000 درهم اي 2000 درهم دونك فوا 1000 درهم. كلشي هادشي غير في لابار اللي غيدير لها لا فيرسمون اونتيسيبي باش نعرفها اللي هي دو 25% يعني غير 25% اللي غيدير لها لونتيسيباسيون اللي هي 200 فوا 1000 اللي هي 200 فوا 25%. غتعطينا هي 50000 دو بلوس. هادي هو لو بلوس ديال مسيو سي. هادي هو لو فيرسمون اونتيسيبي كنعنيو في ا يعني فيرسمون باغ اونتيسيباسيون. دونك كما قلنا لو 10 غتكون لي زابور نورمال لي فون نورمال بلوس هاد 50000. غنشوفوا ليكريتور كونطابل كيفاش غدوز باش يبان داكشي مزيان. غنديرو باج واحد اخرى. شنو قلنا؟ قلنا 500000 لي فون بلوس versement anticipé de C اللي هو دو 50000. كما كتعرفوا ملي كنبغي ندير الفيرسمون اولا لا ليبيراسيون كندير انيولي 3462 وكندير بونك مزيانه. دونك هادي عارفه شنو تندير فيها دائما. شنو تندير لاباغ اللي كاينه في الكابيتال اللي كاينه في لابيل اللي هي 500000. دابا انا عندي اون كا اكسبسيونيل زادي عندي ان بلوس. هاد لو بلوس فين كنديرو؟ نشوفو كيفاش كنطريتيو. دونك حتى لا بونك راه ما غتبقاش غتمشي فيها غير 500000 غتمشي فيها 500000 بلوس هاد 50000 يعني لا بونك غتكون فيها 50000. نعم دونك انا راه عرفت انا راه عارف غير بقى ليا هادي فاش من كونط غادي نستعمل. نقول لكم لو كونط اللي غادي نستعملوه بويسكو هذا دار اون انتيسيباسيون باقي ما كايناش اون كريونس سور لاسوسي يعني لونتربريز باقا ما دارتش لابيل لهاد لابارتي اللي داز دونك باقي ما كايناش اون كريونس حيت اون فوا كنديرو لاكتيفاسيون ديالها جي اون كريونس. غنشوفو كيفاش شي كندخل 3462 كيتزاد هاد لو كونط هذا بوغ اكتيفي لا كريونس سور لاسوسي يعني وليت كاين ان اكزيجيبيليتي كاين ان ايشيونس خاص هذاك لاسوسي يجيب. هادي جابها لينا افون ليشيونس دونك في هاد لو كار كتعتبر اون ديت داسوسي envers la société غير حيتاش افون ماشي زعما كيتسالها غير حيتاش افون. دونك كنستعمل ان كونط دي ديت اللي هو 4463 ديال في ا. هذا الكابيتال ابلي بلس فيرسمون اونتيسيبي. دونك هاهي 50000 منين جات. دونك هذا هو لو تريتمون ديال لونتيسيباسيون في لا دات دونتيسيباسيون. ليكريتور غادا وكتزاد. نعم دونك ليكريتور راه ما سالاتش هنا. ليكريتور مازال فيها لابارتي الثانيه. لابارتي الثانيه شنو هي؟ لابارتي الثانيه هي ملي غنكمل ليكزارسيس ديالي. انا دابا نوريكم فين انا في هاد ساليت هنا. انا باقي ليا دو زابيل. باقي لي لابيل الاولانيه اي لابيل اي لو فيرسمون ديال لابيل الثاني. باقي لي دو زيكريتور كونطابل. بما ان كاينه اون كا اكسيبسيونيل كاين ان فيرسمون اونتيسيبي افون لا دات. افون لا دات كان هذا. دابا جا الوقت ديالو. اش قال لك؟
قال لك لو سي ا ابيل لو ريج دو كابيتال. دونك في الكابيتال او لا في لا ليبراسيون كنشوف كيفاش غنخدمها. دونك عندي لابيل بعدا لابيل كما كتعرفوا 3462 1119 1119 غتكون فيها 250000. ولكن بالنسبه ل 3462 غتكون فيها غير 200000. ملي جات هاد 250000 جات من 1 مليون فوا 25%، يعني لابيل دو كابيتال نورمالمون كتمشي بحال ولكن بما ان عندي اون كا اكسيبسيونيل كندير 4463. وشنو كندير؟ كنشد لابار دو مسيو سي اللي هي شحال هي؟ قلنا 500 فوا 1000 فوا شحال دومونديت. ماشي هنا تكون 25 وهنا ندير 50. 25 هنا راه ضروري غتكون 25 حيت عندي غير هادي لا ديرنيير بارتي غتكون هي دو 50000. دونك هنا غندير 50000 على ليكيليبر. دونك فوالا بار لونتيسيباسيون ديال هادشي اللي ملي كتكون اون انتيسيباسيون هاكا كتمشي بحال اشنو كندير. الا لاحظتوا معايا كندير اون انولاسيون ديال لو كونط فيرسمون انتيسيبي كان انولي. هنا غندير 250000. فوالا حتى الان كنظن هنا شنو غندير؟ بي في دو سي ابيل هكا كندير. كيجي لو فيرسمون كيجي دابا لا دات دو فيرسمون دير لو فيرسمون. ما تنساوش كره لو فيرسمون غتكون فيه غير 200000 حيت ديجا واحد 50000 راه تفيرسات افون لا دات. دونك لو فيرسمون شنو غيكون فيه؟ فيرسمون غادي ندير 5141 4000 هي 3462 باش ب 200000 وماشي ب 250. علاش؟ لان انا درت لابيل دي 250000 ولكن راه ديجا 50000 ليبيري باغ انتيسيباسيون. فوالا نسد دابا ونكمل دابا. هنا هذا هو ليكريتور ديال انفيرسمون انتيسيبي. بما ان دار ليا اون انتيسيباسيون كاينه اون انتيسيباسيون سبق الفلوس. الا عقلتو على الغوطاغ داتير ملي كان كيتعطل il paye des intérêts de retard. هنا لو كا كونترير بما انه الى انتيسيبي سي لا سوسيتي كي باي او لا كتعطيه ان طو دانتيغي كتعطيه زعما واحد لانتيغي سور لونتيسيباسيون. دونك هنا لو كا كونترير خاصني نحسب هذاك لانتيغي. كيفاش غنحسب لانتيغي؟ سولون لي ستاتي سولون لو طو اللي عطاتني. نرجع ليكزيرسيس ونشوف الطو اللي عندي نشوف لا الطريقه غادي نشوفوها. دونك شحال لو طو؟ هاي 5%. Passé dans le journal de Bruxelles, les comptes courants sont rémunérés au taux de 5%. Donc, كيفاش كندير la partie anticipée, يعني le versement anticipé fois le taux fois n sur 36000. شحال هي la valeur anticipée في هاد لا دات؟ بارفوا مثلا اللي كانوا جوج كناخذ غير ديال هاد الوقت هادي. دونك غير لونتيسيباسيون ما بين دات و دات اللي هي ديال 25 50000 هي دو 50000 ياك فوا 5% فوا 5% دو طو هادي الطو فوا لا دات لا دات ديال اش؟ لا دات ديال اولا ان يعني شحال ديال لا بيريود اللي تباش بار انتيسيباسيون. دونك عندي دوبوي لا دات اللي جاب هذاك الفلوس حتى لا دات دابيل. دونك من لو 10 5 دونك عندي من لو 10 5 ان جوسكا لا دوزيام ابيل اللي هي لو 1 9 1. يعني هنا غتكون عندي باش نكونوا خص ضروري هنا تكون عندك حافظ التواريخ يعني عارف كل شهر بشحال كيسالي
سينو راه غادي تقدر تزقل شي دات. دونك انا غادي نحاول نشوف لي دات باش ناخد لي دات اكزاكت. عندي مثلا ماي فيه 31، غندير 31 موان 10 غتعطيني هي 21. دونك في ماي عندي 21، في موا 5 عندي 21، موا 6 عندي 30 يعني بلس 30، موا 7 عندي تاني 31، موا اوت عندي 31 جو بونس، وعاد لو 1 9. دونك 30 30 30 هنا غتعطيني هي 92 بلس 21 هي شحال 3 بلس هي 11 13 بلس 1 هي 114 jours. Donc 114 jours depuis la date de versement jusqu'à la date d'appel du deuxième quart ou ديال هذاك لو كار اللي انا درت ليه لونتيسيباسيون. دونك عندي fois 114 كما قلت depuis la date de versement fois 114 50 000 fois 5 fois 114 صير 36 000. هنا نحسبوها غتعطينا هي 791.67 plus taux de TVA. Taux de TVA la plupart du temps كيكون de 20%. Donc 20% ديال هذه هي 158.33. اش من كونط كنستعمل؟ شكون اللي غيستافد من هذا الشيء او لا؟ فهاد لاطات كنحسبهم، هاد لاطات اللي كنحسبهم او كنامبيتيهم، يعني كيولي كيتسالهم ليا هذاك لاكسيونير اللي هو دو 4463. دونك هاد لو كونط الي بور لو في يعني لاكسيونير كي في لونتيسيباسيون اللي كيسبق لارجون كيولي كونط ديالو. فيما كتكون شي حاجه عندها علاقه معاه كنخدم بها. دونك نحيد هادشي باش يبان. فوالا قلنا دابا هو اللي كيتساني. دابا هنا غير امبيطاسيون، غير كنقول كو لاكسيونير المدوا واحد لانتيري اللي كنديرو في كلاس 6. علاش كلاس 6؟ لانه سي ان شارج بور لونتربريز، ماشي اللي استافدات منه. تي في ا ايطا تي في ا ريكوبيرابل انتيغي 791 بلس 158.33 4463 اللي هي 1950 درهم. دونك هنا راه مازال كاين اون ديت اونفير لاسوسي. شنو كندير؟ كندوزها ليه 4463 كنانولي لا ديت لا بنك. يعني لا بنك كتعطي لونتيسيباسيون، يعني كندير اون اكريتور باش نانولي لا ديت اونفير هذاك لاسوسي. هاي هنايا ما هنا. دونك بلو ميم مونطون. دونك المدوا واحد 950 غنعطيها ليه كما قلت. المدوا واحد 950 درهم غنعطيها ليه. فوالا بحال كنعطيه هذيك لانتيغي لونتيسيباسيون. فوالا هنا غنكونوا سالينا ليكزارسيس ديالنا. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا ليكزارسيس، مالكي راه كان طويل شويه، ولكن لانه لا ميثود دو مسيو الجبالي فيها دي زيتاب.